you ever talk to your mom about how things are? I don't tell her things. Why not? Because she doesn't look at me like everybody else, and I don't want her to. I don't want her to know. Know what? See, Dad. Why did you like this? One, because it seems you are the only survivor of this train wreck. In a case like this before, 23 identities live in Kevin's body. Who are you? خيال علمي، سوبر هيروز، تويستات مجنونة في أفلام حققت ملايين من ميزانيات متواضعة. نعم أعزائي الفيلمرز، حان الوقت لنفتح جمجمة المخرج إم نايت شاهملان. مانوج نايت شاهملان ولد عام 1970 في الهند لعائلة معظم أفرادها أطباء. وهو صغير والده يقرر إنه يبغى يسافر لأرض الأحلام أمريكا، وفعلا ينتقل إم نايت شاهملان ووالديه إلى بن فالي بنسلفانيا. Dad, when he decided to come to America, first of all, he wanted to come to America, and it was literally the American dream. He was like, I want to have the American dream. ورغم إنه تربية البيت كانت هندية وعلى الديانة الهندوسية، إلا إنه التحق في طفولته بمدارس كاثوليكية خاصة كونت الهوية الأمريكية الطاغية عنده. Technically, I'm Indian by birth, but really just after 6 months I came here, so really a Philadelphia kid. وزيه زي كثير من أطفال السبعينات، إم نايت شاهملان يكبر ويتربى على أفلام الأسطورة سبيلبرغ، وباستخدام كاميرا 8 ملي صغيرة يقدر يعمل أكثر من 40 فيلم منزلي قبل ما يصير عمره 18 سنة. Spielberg was doing his thing right when I was a little kid. And I just said, when I saw those movies, I said, that's what I want to do. رغم شدة والده ورغبته الشديدة في إنه ابنه يقتدي بالعائلة ويصير دكتور قد الدنيا، إلى إنه أمه كانت أحن عليه وكانت تشجعه على ملاحقة شغفه، فاستطاع إم نايت شاهملان إنه يلتحق بجامعة نيويورك لدراسة صناعة الأفلام. And I was like, Dad, so I got into NYU Film School, and I'm going. But he didn't even look at me. And he just kind of nodded and kept watching the game. The immigrant parents, the worst thing that can happen is just disappointment. أثناء دراسته استطاع شاهملان بمساعدة أبوه وأمه إنه يجمع المال الكافي اللي يخليه يكتب، يخرج وينتج ويمثل الدور الرئيسي في فيلمه الروائي الطويل الأول Praying with Anger اللي عمله عام 1992 قبل تخرجه. الفيلم يحكي قصة شاب هندي عايش في الولايات يرجع للهند عشان يقابل أهله ويصطدم بالثقافة. ما يذكركم بأحد؟ نعم، الفيلم يعتبر شخصي جدا بالنسبة لإم نايت شاهملان وعمله وهو شاب صغير. ورغم ركاكة القصة ورتابة الفيلم وتمثيل شاهملان السيء، إلا إنه الفيلم يظهر فيه لمسات إخراجية جيدة جدا بالنسبة لفيلم من إخراج طالب. Well, I want to play too. بعد تخرجه من الجامعة اشتغل إم نايت شاهملان على نفسه أكثر وبدأ يمارس المهنة باحتراف، وبمساعدة أهله مرة ثانية استطاع إنه يجمع المال الكافي اللي يخليه يخرج فيلمه الروائي الطويل الثاني اللي كان أنضج بكثير من Praying with Anger Wide Awake اللي استقبل نقديا بشكل جيد، وعرف الناس داخل الصناعة مين هو إم نايت شاهملان، وأدى إنه يشارك بعد كذا في كتابة فيلم الطفولة الرائع ستيوارت ليتل لو فاكره. لكن بعد ستيوارت ليتل وفي نفس السنة في 1999 كتب وأخرج لنا فيلمه الأشهر والأعظم وأفضل أفلامه بالنسبة لي، واللي عرف العالم كله من هو إم نايت شاهملان The Sixth Sense. لكن قبل ما نبدأ نتكلم عن The Sixth Sense وباقي أعمال هذا الهندي المجنون، السؤال الكوني: قدرات خارقة، ظواهر خارقة للطبيعة وخيالية يقدمها إم نايت شاهملان بغموض وتشويق رائعين، ناهيك عن تويستات في النهايات ميزت معظم أفلامه. ومع كل هذا ما زال بعضها يملك جانب روحي وعاطفي جيد. ستايله خليط سبيلبرغي هيتشكوكي، مشوق لكن خيالي رائع، يصنع بيئات أفلام أخاذة ويختار فيها ممثلين كلاس A، ناهيك عن قدرته على التعامل مع الأطفال منهم عشان يخرج
أفضل ما عندهم. اختياراته الزوايا وحركة كاميرته، تحاشيه لاستخدام المؤثرات البصرية والسي جي آي بكثرة أضاف أصالة لأسلوبه. تقريبا كل أفلامه حصلت أحداثها في أو حوالي فيلادلفيا اللي هو يعيش فيها أصلا، وزيه زي ألفريد هيتشكوك إم نايت شاهملان يحب يورينا وجهه في كل أفلامه، غالبا في أدوار جانبية لكن أحيانا يحط نفسه في أدوار مؤثرة، ورغم أنه كلنا عارفين أنه تمثيله سيء والنقاد أصلا يقولوا له دائما يا ابني تمثيلك سيء، وأعتقد أنه هو بالذكاء الكافي اللي يكون عارف أنه تمثيله سيء بس مش راضي يقتنع. إيش تقول له؟ Now I think that if I feel strong enough and I wait long enough, something can happen. وزي ما ذكرنا قبل شوية عن فيلمه الأول Praying with Anger إنه كان تجربة مقبولة طغى عليها المثالية والوعظ وتمثيله السيء، لكن هذا الكلام كله ما انطبق على فيلمه الثاني. Remember grade school? When you had your best teacher, met your best friend. What do you think about her? She's okay. Pulled off your greatest pranks. Faced your first bully. Can't. Why? Felt your first loss. Wide Awake يحكي قصة عائلة أمريكية متدينة وولدهم جوشوا اللي يبدأ يسأل أسئلة وجودية ويبدأ يبحث عن الخالق بعد وفاة جده اللي كانت تربطهم علاقة جيدة. الفيلم كان مسلي جدا بالنسبة لي صراحة، أنا انبسطت وأعتقد إنه شاهملان هنا تجرد من نفسه تماما وقدر يعطينا قصة متكاملة بأداءات رائعة من ممثلين جيدين. الفيلم انعرض في سينمات محدودة في أمريكا، حصل على جوائز صغيرة جيدة واستقبل نقديا بشكل جيد. I think that they know that you're one of these very rare people who can see them. So you need to help them. What if they don't want help? I don't think that's the way it works. How do you know for sure? لكن نوصل للكلام الثقيل يا صديقي. في 1999 يستطيع إم نايت شاهملان الشاب اللي دوبه يا دوب له تجارب صغيرة انه يبيع نص فيلم روائي طويل مرعب على ديزني ب$3 مليون. صدقني هذا مبلغ ما كان بسيط في 1999. ديزني اضطرت انها تطرد الآدمي اللي يشتغل عندهم واشترى النص، لانه خصوصا بعد ما اكتشفوا انه احد شروط العقد انه إم نايت شاهملان يكون هو المخرج، وبميزانية $40 مليون يا حبيبي يجي إم نايت شاهملان ويعطينا ثاني أكثر فيلم تحقيقا للأرباح في 1999 وأعظم فيلم في سيرته الذاتية بالنسبة لي The Sixth Sense. قصة الطفل اللي يدعي انه يقدر يشوف اشباح الموتى كانت مثيرة ورهيبة، كتبها وصورها شاهملان باساليب تخليك متسمر متقشعر طوال مدة عرض الفيلم. اداءات بروس ويلس والطفل الاعظم والاكثر براءة في تاريخ هوليوود هيلي جول اوزمن توصلك غصبا عنك، ناهيك عن تويست يلحس مخك ويخليك تعيد تعريف الفيلم كامل في نهايته. The Sixth Sense جاب ما يزيد عن $650 مليون أرباح، ترشح ل6 أوسكارز، وعرف العالم كله إنه في شاب هندي أمريكي مجنون اسمه إم نايت شاهملان. I know what's going through your mind right now. You're searching for meaning in all of this. Know one thing. 131 people died so you could finally understand the destiny for which you were born. وفي بداية القرن ال21 وبعد The Sixth Sense مباشرة وباستخدام بروس ويلس مرة ثانية في الدور الرئيسي يعطينا أول ثلاثية الأبطال الخارقين الخاصة فيه Unbreakable. لما تكون دوبك مخرج The Sixth Sense ما تفكر بفلوس ولا توزيع، لأنه بكل بساطة ديزني حتيجي وتنتج لك وتوزع لك قصة الأوريجين ستوري للبطل ديفيد دن اللي يلعب دوره بروس ويلس، بالإضافة لأداء سامويل إل جاكسون العبقري. القصة أصلية حقيقية مليانة مشاعر رهيبة، وبالنسبة لي أشوف Unbreakable يعني يوازي كثير من أفلام سوبر هيروز، ما بقول أسماء. وفي
في 2002 يرجع ام نايت شاهملان عشان يثبت لك انه ماستر سسبنس، فيجيب لك ميل جيبسون والرائع هواكين فينيكس في فيلم ساينز، قصة العائلة اللي تكتشف علامات غريبة في مزرعتها تدل على وجود مخلوقات أخرى. الفيلم هيتشكوكي مشوق بشكل رهيب، وجيبسون وفينيكس والأطفال كانوا رائعين على الشاشة. بنهاية كانت جيدة لكن كنت أتمنى أفضل، لكن هذا أيضا ما يمنع أنه ساينز فيلم تجاري ناجح جدا، حقق $200 مليون من ميزانية 65. We have always had, since the day we settled here, a gentle understanding with the creatures who live beyond our borders. We do not stray into their woods. They do not come into our village. قرية صغيرة منعزلة في بنسلفانيا تحيطها غابة تعيش فيها مخلوقات موحشة غريبة عيشت أهل هذه القرية في خوف لسنين من حياتهم. هذا كله يتغير لما تقرر واحدة من شخصياتنا الرئيسية إنها تغامر وتدخل تكتشف إيش في داخل هذه الغابة. فيلم آخر بتويست مقبول من شاهملان، مو بقوة تويستاته السابقة لكنه ما زال يعتبر جيد. سينماتوغرافي متعوب عليه، في لقطات في هذا الفيلم خرافية وحتبسطك، ناهيك عن أداءات أخاذة من هواكين فينيكس، إدريان برودي وبريس دالاس هاورد. خذ هذا كله وحط عليه سكور موسيقي جيد يكمل لك فيلم تجاري ناجح. I fear our days of peace are over. طيب عشان نكون واضحين، كل الأفلام اللي ذكرتها آنفا رهيبة وتستحق المشاهدة، عكس الأربع أفلام اللي حبدأ أتكلم لك عنها دحين، لأنه ام نايت شاهملان بالنسبة لي على الأقل من 2006 ل 2013 جاب العيد. طبعا جاب العيد عندنا في الثقافة السعودية تعني يعني نقيض تماما ما انت متوقع. جاب العيد يعني كيف اقول جاب؟ يعني جاب العيد يعني بقعها، يعني عطبها، يعني خبص اللعنة. لأنه بالنسبة لي غير ستايله وصار يحاول يسوي أفلام ضخمة بميزانيات ضخمة كده وقصص كبيرة وما زبطت معاه ابتداء من And the fate of this world. Why is she here? She's trying to save us. Does man deserve to be saved? Lies in her hands. Lady in the Water. لما تيجي ترزلي وجهك في كل أفلامك أقدر أتحمل يعني تطلع لك كده ورا في كورنر كيميو دور جانبي، بس إنك تحط لنفسك دور المنقذ والكاتب الذكي العبقري العظيم في فيلم أصلا مبني على قصة أطفال خيالية ركيكة. الشيء الجيد الوحيد فيها هو تمثيل المسكينة بريس دالاس هاورد. هذا كله ممكن يأثر على صورتك ومسيرتك الفنية يا حبيبي. Lady in the Water مضروب كتابيا وفشل ذريع نقديا، وبالقوة غطى ميزانيته في شباك التذاكر، لدرجة انه واحد من النقاد سواله كتاب وسماه The Man Who Heard Voices or How M. Night Shyamalan Risked His Career on a Fairy Tale. The attacks are spreading. Boston, Philadelphia, Maryland. It's all over the country. وصولا لذا هابينينج يا حبيبي، احنا حبيناك عشان القصص المشوقة المثيرة الصغيرة، ما قدرت تستحمل الإغراء تروح تجيب لي ملايين الدنيا وتصور لي قصة على مستوى الكوكب البشر فيها يبدأوا كلهم ينتحروا عشان ظاهرة غير طبيعية ما شرحت لي هي حتى في النهاية. لا، وزايد الطين بلة وجايب لي مارك وولبرغ اللي ما يقدر يمثل أي شخصية غير نفسه. ذا هابينينج غطى ميزانيته على شبابيك التذاكر لكنه فاشل كتابيا، قصصيا، أدائيا، على جميع الأصعدة. He will need you. And we all need him. وعطيني The Last Airbender. يا بوي ايش بقى ميزانيات 30 و40 مليون؟ اقسم بالله كانت ممتازة. تروح تجيب 150 مليون عشان تسوي فيلم مبني على شابتر من كرتون اصلا معروف ومحبوب عند الناس. The Last Airbender رغم انه له محبيه وجماهيره اللي اكن لهم كثير الاحترام، الى انه فيلم شاهملان يعتبر سقطة، فارغ مكركب، مؤثرات بصرية تزبط مرة و10، لا اداءات باهتة. The Last Airbender رغم انه جاب ارباح جيدة على شبابيك التذاكر، الى انه ما استقبل نقديا بشكل ما استقبل أصلا. This is
That's not good. يشفع لشاهملان في هذه الفترة البائسة من حياته انه شارك في كتابة وانتاج فيلم ديفل، اللي على الرغم من انه نهايته ما اقنعتني شخصيا الا انه فيلم مسلي وممتع وجريء، خصوصا انه كل احداثه صارت في مصعد في مبنى تجاري. Do not misunderstand me. Danger is very real. But fear is a choice. نيجي لآخر كارثة عملها شاهملان قبل ما يبدأ يعقل ويرجع شاهملان اللي نعرفه، لما يجي صاحبك ويل سميث وحبيبك، حبيب الكل ويل سميث، كل مكان يطلع لك أفلام سوشيال ميديا، بس الزبدة إنه لما يجي يقول لك أبغى أسوي فيلم بطولتي أنا وولدي، لازم تتأكد إنك تكتب قصة مثيرة مسلية تقدر تشدني، تجيب CGI نظيف، أصلا تتأكد إنه ولده يعرف يمثل. أفتر إيرث رغم نجاحه على شبابيك التذاكر إلى إنه بالنسبة لي فيلم ممل فاشل كتابيا، يفتقر للكيمياء ما بين ممثليه اللي لسخرية الموقف هم أب وولده. What is that? It's 10:47. We think there's someone outside the door. وفي 2015 يرجع ام نايت شاهملان اللي نعرفه بقصة كذا مثيرة وصغيرة عن طفلين ترسلهم امهم لزيارة جدهم وجدتهم. الفيلم تصورت معظم احداثه في بيت واحد بطريقة سيمي دوكيومنتري شفتها مثيرة جدا، رعب نظيف وتشويق جيد وتويست مرضي جدا. ب$5 مليون فقط ميزانية، جاب ما يزيد عن $60 مليون، واعاد ثقة الناس وثقة شاهملان في نفسه بعد سلسلة من السقطات. An individual with multiple personalities can change their body chemistry with their thoughts. Someone's coming for you. Who's coming? The beast. ونيجي ل 2016 اللي عطانا فيها شاهملان تحفته الحديثة سبليت. من نفس عالم أنبريكابل السينمائي يجينا الممثل جيمس ماكفوي عشان يعطينا 23 شخصية مختلفة. الولد بدع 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 وشال الفيلم من إلى. أضف على أداء لمسات شاهملان المعتادة وأبروتشه المميز لفئة الأبطال الخارقين. سبليت من 9 مليون جاب ما يزيد عن 260 مليون أرباح، واعتبره فيلم مسلي ناجح تجاريا ونقديا. I specialize in those individuals who believe they are superheroes. Good for you. واخيرا عندنا جلاس اللي جانا في بداية هذه السنة عشان يكمل الثلاثية بعد أنبريكابل وسبليت. بروس ويلس، سامويل جاكسون وجيمس ماكفوي في محاولة أشوفها جيدة جدا، ما هو بقوة سابقيه لكني ما زلت أشوفه فيلم أوريجين ستوري ديسنت. عجبتني الحبكة جدا واستمتعت بأداءات جاكسون وماكفوي، والتويست اللي في النهاية كان مرضي لي إلى حد كبير. Are you ready? ختاما، ام نايت شاهملان ما زال في 49 من عمره، واعتقد انه باقي الكثير عشان يقدمه. قبل فترة صرح في تويتر انه في فيلم خيال علمي قاعد يشتغل عليه قريبا، بالاضافة انه صفحته في IMDb فيها عملين قادمين، واحد منهم فيلم اسمه ليبر اوف لوف ما نعرف عنه اي حاجة الى الان، والاخر مسلسل اسمه سيرفن. في النهاية احنا تكلمنا عن مخرج من عرق غير ابيض قدر انه يشق طريقه ويبدع في بيئة صعب على الاوتسايدرز انهم يبدعوا فيها. من افلام جبارة لتجارب ضعيفة، اتعلمت شخصيا من شاهملان كيف اقدر افرق بين فخري بذاتي ورغباتي الشخصية والمشاهد ومتطلباته الفنية والافلام والقصص اللي ممكن تمتعه وتسليه، وكيف اقدر احكي قصص مثيرة بزوايا رهيبة واصنع لنفسي ستايل وثيم مميز. قل لي فيلم ام نايت شاهملان المفضل عندك تحت في التعليقات، بالاضافة لاي مخرج مبدع اخر تبغانا نفصفص ونفتح جمجمته في الأسابيع القادمة. زر السبسكرايب حيخلي تواصلنا أسهل، ودائما كون في المول. يلا let's do it boys.